السلام عليكم خاوتي les Algériens وصحة رمضانكم. Bon, اليوم حبيت ندير فيديو، وانا انسان ما نحبش ندير les vidéos، ما نحبش نكريتيكي وما نحبش ندخل روحي بزاف، parce que كيما نقولوا ماشي خايف ولا حب يقول نهضر ولا ما نهضرش كيف كيف، بيقول علاه نعيي روحي. Mais quand même قلت انا ندير فيديو، حاجة اللي نقدروا بالك نجيريوها في هذه الامورات، نكونوا مفحوله. على بالي بلي les élections تاع النواب، انا نحن نهضر على هذو البرمائيات، هاي والله les élections قربوا. Bon، انا بالنسبة لي النائب في الجزائر هو والريح كيف كيف، هو والريح كيف كيف، دايرينو باش يتقاضى برك اشكالية تاع النائب، والشعب مسكين، كيما نقول مسكين، يجري ويطبع ولا لا هذا ولا لا هذا، ما تالي كاع يصدقوا، حاشا اللي ما يستلاش، كاين زوج ولا ثلاثة ولا الباقي كاع مرخص. المعارضة تاع الجزائر، المعارضة تاع الشطب، رانا نشوفوا فيكم منهم واسمو يا ربي هذاك، يا ودي normalement ما نهضرش عليه، mais quand même خاطر راه عرض بابا. انا من الناس اللي نحترم الناس، بصح ما يا سي ولد خليفة ما خليتش الانسان باش نحترمك، الله غالب. شفتك تضرب مع الرابحة، الجزائر كاع ما تهمكش، تهمك غير صوالحك، les titres تاعك personnels، وهذا c'est ça fait mal au cœur. راني نهضر معاك، انا نهضر معاك autant d'un fils de مجاهد de père et mère، وخالي شهيد، رديتونا توالق. عيب عليكم والله غير عيب. ونقول لهذا الشعب الجزائري كيف راني حاب ندير la vidéo، les élections راهم قراب، alors حنا كاين شروط اللي حنا نفرضوهم، لازم نفرضوهم، ولازم نكريو comité de soutien sur le Facebook ولا الاعلام ولا النائب ما يزيدش نتقاضى 30 مليون. 30 مليون ما كاش salaire في الجزائر 30 مليون، كاين خدامين لهم يدوا 1400 ولا هما ما يكفيهمش 30 مليون، والخدام مسكين تاع la fonction publique لا يتوشي 1400، وهذاك ما شتولوش، ثم توشي 30 مليون. ما تستاهلوهاش هذيك 30 مليون. واش راكم تهزوا الجبال؟ كاين الناس اللي تروح تخدم، الناس اللي تخدم نهار complet في السخانه ونهار complet في الشتاء، يسيقوا في الاخر، والناس اللي تصلح في الطريطوارات وتلايم في الزبل، تحكم الفوحة تحكم ما يتلايم فيها، وما تقاضاش هذاك ال salaire، راهي تدي un salaire misérable، الخبز وما تكفيش. انا شفت باللي حبيتو ايه تقلعوا واسمو، تقلعوا التدعيم تاع الخبز، ما هوش مشكل، بصح الفقير دعمو directement، عطيهم للفقير. التدعيم تحوس التدعيم انت ما تسهلش التدعيم، normalement التدعيم الا الفقير، المرفهين كاع ما يستاهلوش التدعيم في الجزائر، وكاين منهم مرفهين وما حسبتو حتى انسان. انا نقول لكم باللي ما تستاهلوا والو نتوما النواب، خاطر حنا normalement نتوما اللي دافعوا علينا. ال gouvernement هذا كاع راهي corruption داخل فيه منهم، وما كاينش انسان. انا مانيش ناكوزي ni في سلال، ماني ناكوزي ni في بوتفليقه، ماني ناكوزي في حتى حاجة، mais خير الدليل على واش راني نهضر، صرات une publication تاع un livre هضر على les ministres algériens، صرات une publication هضر على les ministres وعلى ولادهم واش عندهم، ومنهم بنت سلال ومنهم كذا. ومانيش حاب نتوشي سلال ومانيش حاب نتوشي la famille تاعو، parce que انا انسان محترم، ما نحبش الاخر، بصح وصلت الامور باش نهضر هذه الهضرة، بلا غالب بلا غالب. انا ماشي انسان نشيت، mais انسان تعني نهضر بثقافة، وعندي ثقافة الحمد لله، موليا مربيني على ثقافة، بصح نتوما ما خليتوليش هذيك الثقافة، obligé نهضر. والنواب نتوما ما هضرتوا والو، صرات un livre، وهو ال gouvernement تاعنا علاه راهو ساكت؟ Même pas سلال ما صرحش، ما قالش باللي يا ودي هذا كاع دعايات وما كاش منها، وجاب les preuves من فرنسا باللي بنتو ما تكسبش. زيد سعيداني كيف كيف، منهم قبل فلان l'ambassadeur تاع فلان، كرهت على جالك، خرجت من هذا فلان على جالك يا سعيداني. ومانيش حاب نقول قاعد تاكلوا في الخبزة وتاكلوا في الخبزة تاع الناس الفقراء، ما تحشموش، ما يهمش الحال. مانيش غير التاي سعيداني، ما راه الا تصغير في الجماعة. هضروا على محمد العماري l'ex-général، هضروا عنده 25 milliards de dollars، هضروا على عنده 15 ولا 16. واسمو اوتيل في فرنسا، هضروا عنده bar restaurant في فرنسا. علاه ما صرحتوش وقلتو ما كاش منها، جبتوا الدليل بلي ما كاش منها؟ علاه دائما يبهدلوكم القور ويقول عليكم باللي سراقين و jamais درتو démenti؟ ماهوش نقطة ضعف كي دير un démenti، ماهوش نقطة ضعف، c'est contraire، تبين روحك البراءة تاعك باللي تخاطيك والشعب يزيد يثيق فيك. بصح انتم نكرتوه هذا الشعب، ماشي حاسبينه كاع. وهذيك خير دليل. انا نهضر معكم في رمضان، وان شاء الله ربي يعطي les preuves تاوعو باللي دار يخلص ان شاء الله يا ربي. خاطش علاه عيب عليكم. ونقول للشعب الجزائري نديروا حمله في الفيسبوك باش ال salaire تاع les députés ما يقعدش 30 مليون، ما يقعدش، ما يستاهلهاش، يتقاضى 6 ملايين، يتقاضى 6 ملايين. وهذاك هو بالك بزاف عليه 6 ملايين جوكر. وانا كاع خاطر كي يحب يخدم الوطن يخدمو من قلبه. 6 ملايين الا salaire باش ياكل ويشرب بزاف عليه، parce que حنا le pays تاعنا le salaire تاع المواطن ال simple المسكين كاين اللي ياخذ 14 يوم. واش يقول هذاك اللي ياخذ 14؟ اما فوق الميزيريا كيما هذاك اللي ياخذ 14 كيف كيف. تا واش كاين الناس اللي حمير وراهم نواب، واش واللي راهو يكنس نهار complet في الطريق كيف يخلص 1400 وانت تدي 30 مليون؟ ما تحشموش وما réclamيتوش même pas عليهم، ما هضرتوش même pas على الدراهم تاع هذا لا يسرقوا الا بعض الفئات. مانيش حاب، اسمح لي، كاين ثلاثة نواب ولا اربعه، مانيش حاب نجبد الاسماوات، ودائما متضارب مع هذاك الرئيس تاع البرلمان ودائما يقطع له الكلمه. مانيش حاب ندير publicité ما يقولوش هذا الانسان ويدير publicité على هذاك الانسان. والله ماني ندير في publicité عليه. هذاك هو اللي فحل فيكم. وكاين واحد ثلاثة ولا أربعة نواب اللي فحولة سمعتهم يهضروا بالحق. الباقي نتوما كاع قولي ولاد فرنسا، الله يحفظ ويستر، تخدموا ضد الشعب عمركم ولا كنتوا. يا مواطنين فيقوا روحكم، كيف تفوتيو على واحد اللي يخدم ضدك اللي يهلكك؟ فيقوا روحكم وكونوا فحول وكونوا رجال. المهم ما ان شاء الله بربي ما يصرى حتى vote حتى كي يتبدل le statut تاع les députés، يخلص 6 ملايين. ماشي من حقه باش يدي 30 مليون. اللي يقبل باش يكون député ب 6 ملايين يحط روحه، اللي ما يقبلش ما يحطش روحه. ماهوش فرض عليه باش يحط روحه، ماهوش فرض عليه. ال salaire يتبدل خويا، الله غالب هكذا، احنا ما عندناش، رانا في سياسة التقشف. و les ministres كيف كيف السومه تنقص خويا. تخدم بلادك هذه هي، كيما المواطن راه يخدم في بلاده، كيما هذاك اللي راهو يعسو هذاك اللي يكنسو هذاك الاخر. خويا ما لازم ال salaire تاعكم ينقص، بزاف عليكم هذوك الدراهم كاع كيما راكم. ما حتى هو ال président de République ماهوش من حقه يدي هذاك ال salaire كاع. ال salaire تاعكم لازم يتبدل. سمحوا لي، هذه هي التقشف. التقشف ماشي غير المواطن زيروا له كرشو والدنيا وكاع. هذه هي، حبيتو ولا كرهتو. ولازم نديرو un soutien هنايا في الاعلام partout، لازم تهضروا les Algériens. والفيديو هذه تاعي اسمعوها، partagيوها. وكاين ناس مخلصين اللي لازم محبها تخدم. خويا روحوا خلوهم يخدموا، روحوا خلوهم يخدموا، روحوا خلوهم يخدموا، روحوا روحوا علينا يا سيدي، روحوا. ماناش حابين الفوضى في البلاد هذه، روحوا علينا برك خلونا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.